روحي لين هيك، روحي لين الشكل مثل البوم اللي مش. لا ما في مشان الله، ضربي ست ما يرد الالهي مثل البوم. بس قلي بس قلي انا شو عملت؟ لك بومة انت بومة، ماشي الخير على وشك. الالهي من هون، الالهي من هون، انت طالع وليه؟ طالع طالع. بسرعة هاتي الشلة نروح نشوف شو صاير. هاتي يلا الالهي، وين انت طالع وليه؟ من هون مشان الله وين بدي اروح يا لكن الالهي من هون، يلا روحي. اياك تشوفك هون وليه؟ الالهي مثل البوم. مشان الله وين بدي اروح؟ هذا الشيء كان لازم يصير من زمان. يا مو المخلوقة بتزعل، حامل وبشهرها. اخرسي وسدي حلقك، اللي بده يحط راسه من راسي هاي اخرته. ايوه يقطع عمرها، نزعت لي زواجي كله، بدي اشرب قهوتي برواق، نقلع من وشي. مشان الله ساعدوني يا عالم، مشان الله حدا يساعدني. خير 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 اختي خير، شو بك؟ مشان الله ساعدني يا عالم ساعدني. قومي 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 ساعديني، قومي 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 اختي ماني قومي. قدرانة اوقف يا اخي مشان الله. طيب ساعديني اختي ساعديني. يا الله يا الله يا الله، على مالك شوي شوي، انا معك انا معك. مو قدرانة مشان الله. يلا يلا اختي يلا يلا، لا تخافي انا معك انا معك انا معك، يلا يلا. يا ميت اهلين وسهلين باخي. اهلين اختي، السلام عليكم. فكرتك ما رح تجي طالما حطت لي هي المخطوبة براسك، لانه وطيت سمعتنا بالحارة. قلعتها يا مو، وحياتك قلعتها. قلعتها؟ قلعتها ولا لو جاي بدك مصاري؟ لا يا مو، قلعتها وجاي استسمح منك وبوس ايديكي. الله يخلينا اياكي يا رب. الله يرضى عليك، طالما هيك بيت ابوك الكبير كله مفتوح لك. هات عندك اخي. بنتي الله يرضى عليكي، حطي لنا سفرة نفطر اخوكي. حاضر يا مو. خلينا اياكي يا مو. امشي قدامي، امشي امشي. المتهم سامح سيدي. انت اللي كنت مع البنت المريضة اللي غابت عن وعيها؟ مزبوط سيدي، انا اخذتها على الخستخانة، انا بس ما بعرف شو صار فيها، حرام والله بتزعل. شو صار فيها سيدي؟ والله هذا السؤال انت بدك تجاوب عليه. ايه وبعدين كفي لي هات لشوف. سيدي انا كنت اخذ الغلة لمعلمي حمدي، رايح على الطريق هيك ماشي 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 ماشي، ضليتني ماشي عم بمشي انا، وإذ بسمعها عم تصرخ أولي ساعدوني. رحت ساعدتها واخذتها على الخستخانة. ما بعرف شو صار معها يا حرام والله بتأسي. شو صار مع سيدي؟ حلو، على كل حال أنا ما رح صدق ولا حرف من اللي قلته لبين ما تصحى المريضة، ولهداك الوقت رح تضل عنا. أنا ولا هو؟ اشحطه. امشي قدامي امشي، كلاس ما بيخبر على الطحان، امشي. ناقصني جبان أنا. اسمع يا ابني شو بدي اقول لك. مري يا مو مري. طالما صلحت غلطتك ورجعت لبيت اهلك الكبير الواسع، كله هذا الك، الاراضي، الملكانات، كله الك. عن جد يا مو؟ عن جد يا ابني، انت شد حيلك واشتغل ولا يهمك، وان شاء الله باذن الله بس تمرق السنه تبع ابوك الله يرحمه. الله يرحمه يا رب. بدي اخطب لك احلى عروس وجوزك احلى جازه. لا يا مو لا، لا بدي اخطب ولا بدي اتجوز، لا هلا ولا بعدين ولا بعد سنوية ابي. شو هالحكي هاي؟ معناتها حاطط لي هاي المغضوبة براسك وما راحت القصة منها. لا يا مو لا، مين جاب سيرتها هلا؟ مين جاب سيرتها؟ بس امي انا ما بدي اتجوز، ما بدي اتجوز لا هلا ولا بعدين، ولا بدي افكر بحدا. سلام. مع السلامة. أبو تحسين بعد إذنك ممكن روح لعند وهيبة، والله بالي مشغولة عليها. خلص روحي وريحي لي راسي من النق تبعك. السلام عليكم. الله معك. همة يا شباب همة. اسعد تعال شوف وين الشغيلة، كانوا في حدا ناقص. كل الشغيلة موجودين وعم يشتغلوا، بس سامح لهلا ما اجى. والله غريبة، لك حتى امبارح ما جاب الغلة. اكيد صاير معه شيء معلم. شو بده يكون صاير معه هذا؟ ان شاء الله خير يا رب. هالمرة طالعتك لأنه خبروني من الخستخانة إنه المريضة صحيت. ألف الحمد لله، ألف ألف الحمد لله. وهلا رايحين على الخستخانة، إذا ما كان إلك إيد بالموضوع رح نخلي سبيلك. خدوا يا شكري ونزلوا على النظارة ورجع لعندي حتى أروح على الخستخانة. حاضر سيدي. امشي معي، امشي. والله ما إلي علاقة. يلا امشي معي. يا الله يا الله. شايفك هون لسه ما رحتي لعند بنتك؟ رحت دقيت الباب وما حدا فتح لي. إيه يمكن ما في حدا بالبيت او البنت لساتها نايمة. يوه يا رجال، البنت بشهرها ما فيها تطلع من البيت، بعدين مو معقول تضل هلا نايمة. إيه شو يعني ما فهمت؟ ما بعرف ليكون صاير معها شيء. صلي على النبي يا بنت الحلال. هلا انا بروح بطمن عليها بشوف شو السيرة. ايه الله يخليك، ورجع طمني ان شاء الله. اتكلي على الله. لا اله الا الله. انت جيت على المكان الغلط، انا لا بعرف وين بنتك ولا بعرف عنها شيء اساسا. كيف ما بتعرف عنها شيء؟ ما انت جوزها. مثل ما انت ابوها، وما بتعرف انه انا وياها تركنا. اصلا بنتك ما بتنفع تكون مرة لزلمه مثلي، مشان هيك طلقتها. روح دور عليها عند واحد غيري ابصر. خلاص ولاد، خلاص انت طالع برا، تعال سعد، طلعوا لبرا. والله والله واللي اسمه الله لندمك على هالكلام. ايه روح من هون، يلا يلا، حاولوا طلعوا برا. قولي على قصدي، قولي على قبضي بدي بالقصخانة. وينك يا ابو تحسين؟ قولي على قبضي بدي بالقصخانة، قولي يا لطيف. السلام عليكم. لك الله لا يسلي فيك ولا عظمه، وينك هلا ولا؟ والله يا معلم كنت علقان مشكلة طويلة وعريضة، بس الحمد لله. لك تضرب انت ومشاكلك، بضل عندك مشاكل، وين الغلة؟ تضرب هالشكل، روح على شغلك يلا، مو من هون، من هونيك شغلك، اركض. صح. السلام عليكم. خير يا عمو، مين كان على الباب؟ عنصر من الكراكون عم يسأل على أخي حمدي. خير، شو بدهم منه؟ والله ما بعرف. الله يستر، الله يستر. أخ أخ من أخوك حمدي، أخ كل المصايب والبلاوي بتجي من وراه، لا وبالذات هلأ. طمني بالك يامو، أكيد بدهم يسألوا عن شيء. شو هالشي؟ الله يستر، الله يستر. آمين. معلم، في عنصر من الكراكور بده إياك. شو بده هذا؟ فوتوا لشو؟ خير إن شاء الله. حضرتك سيد حمدي؟ ايه نعم، أنا حمدي. خير؟ شرف معنا. لوين بدي شرف معك؟ على الكراكون. ايوه. طيب أسعد، دير بالك بغيابي. شرف. الله معك معلم. فوتي يا عمو، فوتي. الحمد لله على سلامتك، فوتي يا عمو. تقبريني ان شاء الله. ابو تحسين، يا ابو تحسين، ابو تحسين، هي اجت وهيبة، قامت بالسلامة وجابت لنا ولد بياخذ العقل. شو ما في؟ الحمد لله على السلامة يا ابي. الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. امشي يا مو، امشي لاخذك لاوضتك ترتاحي. يا مو، حاسة ابي مانو على بعضه. ما تاكلي هم، اكيد بيكون صاير معه شيء بالشغل مضايقه. بس انا حاسسته مو مبسوط، لا بابني ولا فيني. امي انت لا تدخلي، ديري بالك على حالك وابنك، هذا احسن الشيء. يلا امي، يلا فوتي على اوضتك، يلا. حرام عليك، الحمد لله يلي قامت بالسلامة. يا ريت كانت قايمة قيامتها لأخلص منها وارتاح. أكيد في شيء، لحتى انقلبت على هالبنت هالقلبة كلها؟ في قصة ولازم أعرفها. سألتيها للخانم بنتك ليش جوزها مو معها ووينه؟ والله ما سألتها، كنت مشغولة فيها. لأنه جوزها طلقها يا ست أم تحسين. شو؟ هالحكي ما صحيح منوب، وأنا مالي علاقة بهالتهم اللي عم توجهوه علي يا حضرة الوزباشي. هذا الشيء نحن اللي بنقرره إن كان لك علاقة ولا ما لك علاقة. شكري. نعم. شحطهم. لو بدي شحطيه. هذا سيدي. هلا لو بدي شحطيه. امشي معي. لوين؟ أعوذ بالله يا أبو تحسين، بنتنا ما بتعمل هيك منوب. والرجال ما بيعطي على مرته إلا إذا شايف عليها شيء وبعينه كمان. أبو تحسين. وممكن تقلي لي يا خانم ليش جوزها طلقها؟ ما بعرف، بس اللي بعرفه إنه بنتي مرباية أحسن ترباية. خير شوفي؟ بدنا نحكي مع المستورة بنتك. بنتي؟ خير إن شاء الله. هلا بتعرف شو القصة. نعم يا أبي. يا بنتي الدركي بده يسألك كم سؤال. مثل ما بدك يا أبي. اي نعم سيدي، مثل ما قلت لك. ليكو اجا. روح جيب حمدي من برا. حاضر سيدي. ايه يا عمي ابو تحسين، نحن اجينا وجبنا حمدي معنا. امشي. تفضل. هي حمدي سيدي. يا اختي نحن اجينا وجبنا جوزك حمدي. انا مالي جوزها وانا مطلق ما بعرف شي عنها منوب. اسكت. والولد يلي ولدته؟ ما في شي بيني وبينك، لا ولد ولا تلد. ايوه. الله لا يسامحك يا حمدي، الله لا يسامحك. ايه روح شوف بنتك من وين جايبه الولد. خلاص ولا؟ لا ما خلاص. بدك تخلص. لا لعبها بقلبكم، شو بكم؟ كلمة ثانية انتم اياه فوتكم على السجن. ها؟ يا سيدي أنا بدي أشتكي على هذا الزلمة، ضل يضربني يضربني لخلاني أولد قبل أواني. كذابة وليه؟ أنا كذابة؟ إذا أنا كذابة روحوا اسألوا الشاب اللي ساعدني وأخذني على الخستخانة وشوفوا شلون كانت حالتي يا سيدي. أنا مالي علاقة بحالتك ولا دخلني فيك أساسا. الله يصطفل فيك يا حمدي، الله يصطفل فيك يا رب. على كل حال نحن رح نسأل الشاب شو صار معه. سيدي سيدي هي كذابة وأبوها كذاب مثلها. كذاب كذاب. بس ولا بس أنت وياه. شكري خده. حاضر، امشي معي امشي معي. عن إذنك أبو تحسين. شو عملتي بحالك يا واطية؟ والله ما عملت شيء يا أبي، ما عملت شيء. احكي. إن شاء الله تطول بالك يا أبو تحسين. أنا ما غلطت بشيء، ما عملت شيء يا أبي، والله مظلومة. مظلومة وطيتي راسي بين الخلايق؟ لك قتلتي حالك لحتى سكتنا عن زواجك بالسر، بتقومي بتوطي راسي بين الخلايق؟ بس يا أبي أنا ما غلطت بشيء، ما غلطت والله ما غلطت. أنا رح أعرف الحقيقة ويا ويله لويلك إذا بيطلع كلامه لهالكلب الواطي مزبوط. لا هو واحد كذاب. انقلعوا من خلقتي. امشي تفضلوا سيدي. انت؟ نحن بعتنا وراك لحتى نسألك كم سؤال. تفضل سأل سيدي، سأل، جاهز. شلون كانت حالة الحرمة اللي شفتها امبارح واخذتها على الخستخانة؟ يا حرام يا سيدي، كانت عم تصرخ وتبكي وتقول ولي. أنا بالزور يعني أخذتها هيك هلكت، هي ساعدتني لحتى أخذتها على الخستخانة. حلو. ومن بيت مين كانت طالعة؟ ما بعرف، بس هي شفتها طالعة من سقاق بيت معلمي حمدي. بيت معلمك حمدي؟ ايه. شنو أنا كنت آخذ الغلة لمعلمي حمدي، شفتها واقعة على الأرض وعم تصرخ، قمت أخذتها والباقي بتعرفه. ومين ساكن بهداك السقاق؟ معلمي حمدي وبيت أهله. حلو. هيك بيكون التهمة تثبتت عليك، وكلام المستورة طلع كله صحيح. ومو بس هيك، طلعت حرمتك وابنك يا حمدي. حرمتك؟ خدوه. امشي معي، امشي، امشي قدامي. انت سامح، روح يلا. روح؟ روح. ايه شو؟ يا السلام عليكم. العمى، شو هالحارة هاي؟ لا انا الفار بلش يلعب بعبي، وينه اخوك لهلا؟ ايه روقي يا مو روقي، هلا بيجي بيطمنا عليه. ها شحو اجا. لك شحو اجا، ما اخوكي معه مفاتيح، قومي شوفي مين، حطي على راسك ويلا تحركي. حوبي يامو يامو، لك شبك مين على الباب؟ سامح شغيل اخي حمدي. شو بده؟ عم يقول انه اخي بالكراكون. لك ليش؟ ما بعرف. يخرب بيتك، هذا حمدي كل المصايب بتيجي من وراه، يحرق. هدي حالك لك بنتي، هدي حالك. والله رح موت يامو، رح موت من اللي صار. بعيد الشر عنك يامو، بس بدي افهم حمدي ليش هيك عمل رغم انه هو ترك اهله كرمالك؟ ما قدر يتحمل قلة المصاري يامو، ما قدر. واهله بعد ما تجوزني حرموه من كل شيء، ولما مات ابوه ومحاربه حملني كل الذنب لإلي وكرهني كره العمى يامو. هلا يكرهك هو حر، بس مو لدرجة ينكر ابنه من لحمه ودمه. المصاري بتعمل قلب يامو، بتعمل قلب. وحمدي جمع اثنين، عمل قلب وقلة الأصل. أبو تحسين، أنت قسيت على وهيبة كتير. بتستاهل، وبتستاهل أكثر من هيك كمان هالواطية. بنتنا مالها واطية، بنتنا شريفة ومظلومة من حمدي ومننا نحن كمان. لك يا بنت الحلال، نحن شو قلنا علاقة؟ شلون شو قلنا علاقة؟ نحن وافقنا على جوازتها بالسر بدون رضا أهله. لك كنا مفتكرين انهم يتصالحوا ويعلنوا زواجهم، وما صار يلي بدنا اياه. بعدين لا تصدق حمدي بكل شيء بيحكيه، لانه المخبى اعظم. ان شاء الله، ان شاء الله يكون كلامك مزبوط، تطلع بنتنا شريفة ومظلومة. اكيد يا رجال، اكيد بنتنا شريفة ومظلومة. ابو تحسين، انت بتعرف انه بنتنا ما بتعمل الغلط. لك يا عيب الشوم، يا عيب الشوم، انا ام حمدي اتبهدل هيك بالحاره وابني يسوى بالكراكون، لك تفه عليهم. ترى شوفي يامو، اخي ما رح يطلع من الحبس اذا ما تنازلت الخانم عن الشكوى تبعها. بالسرمايه بدها تتنازل غصبا عنها. وشلون هي يا ترى؟ شلون؟ خليها على امك، انا بعرف هدول الناس شلون بتسكت تمهم بالمصاري، المصاري بتسد لهم تمهم سد. يامو هي همها انه اخي يعترف لها بالولد فشرت بعينها يعترف لها بالولد قال. وشو رح تعملي يامو؟ رح اعطيها مقدمة ومؤخرة وقول له يقلعها نخلص منها بقى. بس يا يامو لا تنسي، هذا الولد ابننا ومن لحمنا ودمنا. دخيلك ما بيناسبنا لا هالولد ولا هي، تنقلع هي وياه. يا يامو خلصنا، خلصي وليه؟ هلا بتروحي تسقطي حقك عن ابني. اطلعي انت وبنتك لبرا وخدي مصرياتك. يو صاير لك كرامة يا بعدين. نحن طول عمرنا عنا كرامة يا خانم، والعيب اللي ما بيخاف من ربه ولا بيعرف شو هو الأصول. أنا ما بدي منك مصاري، بدي ابنك يعلن زواجه علي ويعترف بابنه كمان، فهمتي؟ نحن رح نحكي مع حمدي وإن شاء الله بصير خير. الله معكم، إيه الله معكم. عجبك؟ الخانم جاية. سمعت كل شيء، ولك انتو كمان عواض ما تلملموا هالقصة، بتزيدوا الفضيحة أكثر وأكثر. بس بنتك معها حق يا رجال. اسمعي، بتفهميها لبنتك مع يومين وبس، لا ما بيحلوها لهالقصة من عندهم، لا ما بدها تروح تسحب الشكوى. لك وطت لي راسي بهالخلايق. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ما كان معك حق أبدا تسكتيني قدام الناس، فهمتي؟ شوفي يامو، بالخناق ما رح نستفاد شيء، كل شيء بالرواق بصير، خلينا على التفاهم. تفاهم؟ لك هاي وحدة مبادلة خرج نتفاهم معها هاي؟ ومضطرين نتحملها بس لبين ما يطلع أخي من الحبس، وبدنا نتعود عليها كمان حتى لو طلع أخي من الحبس، لأنه ابنها ابن أخي وحفيدك. يامو خلينا نروح نتفاهم معها. خرسي وليه؟ خرسي ونقلعي من وشي، خليني مخمخها أول، نقلعي بقى. يا رب. والله بموت بموت إذا بتضل بوشي كل هالعمر. بس كمان ما فيني اترك ابني محبوس كمان. لازم لاقي حل، لازم لاقي حل، لازم. ونحن رح نعترف بكل شروطك. وابنك بده يعترف بابنه قدام كل الناس. رح يعترف. شو الضمان؟ الضمان كلمتنا يا محترمة. كلمتكم. وابنك بده يتكفل بكل مصاريف ابنه. تكرم عينك وعين ابنك، شو ما بدك حاضرين، المهم حلوا لنا هالمشكلة بيناتنا وبلا فضايح. أنا رح أسقط حقي ورح أعتبر كلمتكم هي الضمان هي المرة. أكيد حبيبتي أكيد. عم تتشرط علينا بنت الكلب، قال شو؟ المحاسبة حالها بنت الباشا، لك بدها تتشرط وتتشرط. بس هيك ما رح يطلع حمدي من الحبس يا مو. ولك أنا أصلاً مين كاسر لي ظهري وإيدي ورجلي غير حمدي أخوكي؟ بس وحياتك لضل وراها، ضل وراها لأخليه يقلعها. يا مو، يا مو. ولك اخرسي وشي من وشي، ولك انقلعي خلصيني بقى. يا مو يا مو هلكتيني. نفرجيك يا بنت الكلب. حرمتك تنازلت عن الشكوى بعد اتفاق بينها وبين أهلك. فيك تروح. الحمد لله اللي الله نصرك، وهي حمدي رح يعترف بابنه. الحمد لله، مع اني انا كنت حابه انه يعترف فيه بدون ما اضغط عليه. ما بيهم، المهم انت تديري بالك على حالك وعلى ابنك. ان شاء الله يا مو، ان شاء الله. ان شاء الله. ما رح تنحل القصة الا لما تتخلى عن الولد وبدون رجعة. انت جبرتيني ما اعترف فيه يا مو، انت جبرتيني ولا نسيتي؟ نسيتي وقت هددتيني انه اذا ما بتركها وتخلى عن الولد رح تتبري مني وتحرميني من ورثة ابي؟ لا ما نسيت، خلص انت اطلع من القصة، انا بحلها. شلون يا مو؟ شلون بدك تحليها؟ رح اعمل لك كل شيء بدها اياه، منيح هيك؟ يا مو، يا مو وينك؟ ليكني يا مو. هدول الاغراض بعتهم حمدي، وهي العشبة بعت لك اياها مشان الولد، قال بتفيده وبتقويه. لكن رح اسقيه اياها دغري. ايه اكيد يا مو اكيد. يلا, يلا حبيبتي. بكره رح انزل على السوق وجيب له كم غرض، بدي اشوفه واحمله يا مو. تشوفه وتحمله؟ ايه يا مو ايه، وبدي سميه على اسم ابي كمان، وما رح اخليه ينقصه شيء، حخليه احسن عيشه يعيشها. اسمع حمدي، تشوفه وتحمله وتسميه ماشي الحال، بس بدون امه، فهمت؟ انا باخده. هاتي هاتي، بسم الله بسم الله. طمنا، الله يوفقك يا مشان الله. أدي يا على قامتي ان شاء الله. يا أبي يا أبي، شو صار معك؟ شو صار؟ طمنا. طلع الولد متسمم. طيب داووه يا أبي داووه، طب اعطيني اياه. قولي على قامتي، قولي على قامتي. يا أبي شو بدك؟ ليش مالك عم تعطيني اياه؟ مشان الله ليش؟ الله يرحمه يا بنتي، الله يرحمه. ابني ابني مات، ابني مات، ابني مات، ابني مات. ليش هيك عملتي يا امي؟ ليش؟ لك شو عملت؟ هلا شفت عمي ابو تحسين راجع من خستخانة عم يقول انه ابني متسمم ومات، مات! انت اللي سممتيه وقتلتيه يا امي، انت! لك شو عم تخبص حمدي؟ شو عم تخبص؟ بلا شفتك بعيني، شفتك وقت فتحتي علبة الدواء وتحركيها. ما تخيلت، ما تخيلت انه ما عندك قلب. لك هذا ابني يا امي، لك حفيدك، هات حفيدك. خلص حمدي، خلص خلص خلص. لك هذا ابني قتلته، لك انا اللي قتلت ابني، لك انا اللي قتلت ابني، انا انا.